مشيتي يا العزري تفرج في روبي، تفرجتي في روبي، ما جاتكش بالبيكالا، تصدمتي، تينا تصدمت. Oh my God. انا تصدمت. دابا غنصونيو على روبي، سمع بودنيك. ويلي روبي، جيتي الموازي مخلصينك، عاطي رزقنا، علاش ما تجيش بالبيكالا؟ في كده ولا كده؟ والله ينعل اللي ما يحشم، الله يعطينا كمارتك، الله يعطينا وجهك. واختاريتي واش عرفتي اش اختاريتي؟ وانت ديك روبي تبارك الله عليها شطحت شي شطيح، حللت رزقها، رزقها حللاتو، ما خلات والو في خاطرها، مشات خاوية لمصر. L'avenir. وتا الناس تبارك الله اللي تفرجات من في نانسي عجرم، تا نتوما بغيت نقول لكم حسن الاختيار. نتوما ناس صعيبين، كتلقاهم تبارك الله كاملين رطبين، هذا رطب من هذا، كتلقاو وجهو رطب، moustache رطب، يديه رطبين، كله رطب. المهم انت ما تفهمنيش غلط، كله رطب زعما من الناحية الفكرية والجسدية هو راجل غير هو رطب. المهم ندوزو شي حاجة اخرى، ندوزو شي حاجة اخرى. انا اللي كيعجبني هما دوك les tickets اللي كيتشراو، كل ticket تبارك الله ب 1000 درهم، 2000 درهم، 3000 درهم، وكيمشي بنادم كيشريهم، الله يزيد. وفي الاخر تيخرج تيقول لك مطيشه دايرة 8 درهم. لا ما معقولش هادشي، ما معقولش، ما ديرش مطيشه 8 درهم، مطيشه خصها دير 3 درهم ولا 2 درهم. انت راك مشيتي يا ولد العبد شريتي ticket ب 1000 درهم، تقول مشيت نفوج، وتا مطيشه تا هما راه دايرينها لك ب 140 باش تفوج. Wow, amazing، فاجأني الموضوع ذا. مالك عجباش التفويج هادي؟ هما ما يمشوش هما يفوجوا. ولكن انا شكون اللي كيعجبني في هادشي هذا كامل؟ هو داك الدري اللي كيدي معاه البنت وكيحطها فوق كتافو باش هي تشوف لاصاي. ونعم الرجولة والله، راجل اصاحبي، انت راجل، انت بحالك ما كاينش منك جوج. ولكن انا اللي كيسالي معايا واللي كيقتلني هو اللي كيديرها في الاخر ديال الصف، ياك، وبينه وبين الخشبة 7 كيلومتر، تيدير بحال هكا الفنان، والفنان ما كيشوفوش، هو 3 ديال السوايع داير بحال هكا. ها خلاص كيهز حتى هو واحد اللافتة سميتها I love you، دا قداش ديك اللافتة. بغيت نقول لك اخويا الله يشافيك، انت ما انت مريض، لا انت مريض، لا انت مريض مريض. انا شفت واحد شي فيديوهات، والله الا شفت شي فيديوهات صحابني هذوك من الهند، والله صعيب صاحبي تبقى دير بحال هكا صاحبي 6 السوايع 3 السوايع وهو تيغني تما كاين تدير له بحال هذيك. فكرتوني في مونينيكس اللي كيدير هذيك صاحب تيك توك تيدير بحال هكا، هو اللي فكرتوني. هذا مازال بعدا تيدخل الدولار، انت دار بحال هكا مزيان. انت شنو كتدخل؟ كتدخل الريح، كتدخل القوالب. حنا بدينا نخسروا في الهضرة، دير هادو راه شوف غتخسر الهضرة وهما اللي معاهم، والله قلبك ما يتفش الا ما خسرتيش معاهم الهضرة. والدريات تا هما تبارك الله شي دريات امهات المستقبل، هل واش ما هنا، هل واش ما هنا، واش شفت وحده كتكمي جوان؟ انا ما عمرني كميت تاكارو، هذا داك النهار كتشيش هكا، وحده قول لي علاش جيتي، قالت لهم جيت نفوج اخويا، جيت نفوج، طلعت لي دارنا في راسو بوخوتي، لا حول ولا قوة الا بالله. les pages مبارطاجينها وباركين عليهم، اللي دا هذا تقولب، ترى اللي دا هي واللي دا غادي يدي واحد اخرين من غيرها، راه تقول خص اخويا راه ما نتزوجوش ونقارضوا، يوليو يقولوا كانوا واحد المجتمع سميتو المغرب. تيجبان لي هادو ما هماش، surtout هاد البراش اللي طالعين، كتلقى حتى هاد البراوش تا هو سد عويناتو بحال هكا ياك، وهز حدا قرعه ديال كوكا ديال راسو مقرقب، تبارك الله عليك تكوت ديالنا كبر. لقد تلقى ديال كاسكيطه بحال هكا زعما فهمتي، راه ولد المدينة فهمتي، تبقى تمشى بحال هكا زعما راني ولد الرباط، ها راني ولد العصايمه. الله يهديكم احبابي، الله يهديكم، الله يهديكم، تبارك الله عليك.